السلام عليكم حبايبي. طبعا انا اعتذر اعتذار كبير عن اني ما قاعد انزل حلقات الفترة هذه، لاني قاعد اصور مسلسلين غير المسلسلين. يا جماعة، انا شوفوا، انا بالمستشفى، عندي اذني الثنتين قاعد تنزل دم، وفي عندي التهاب بالاذن الوسطى داخل، فهذا قاعد يخلي صعب اني البس سماعه واتكلم، غير انه احس بالم. فاتمنى تعذروني هذه الفتره، واوعدكم انا بعد ما اموري تصير طيبه راح اسوي لكم برنامج غير اللي انتم قاعد تشوفونه، متطور اكثر من اللي قاعد تشوفونه، شيء راح يونسكم ويمتعكم، وانا متاكد 100%. بس انا منكم التمس العذر والسموحه هذه الفتره، بس اعطوني اسبوعين، ويمكن محمد اخوي يكمل برنامج مكاني على ما ارد عافيتي واكمل وياكم. انا اسف، انا وايد احبكم، وايد ودي اكمل الموضوع هذا، بس والله صعب علي. اعذروني، واوعدكم انا عبد الله مسلم بشيء وايد جديد. مشكورين.